خاطرك عطينا. اهلين ابو انس، ربي يقعد بختينا. تفضل معلم، هيا خليك. خسرت منا شيء؟ أعوذ بالله. بعرفك ما في بالعادة تعمل هيك عمل. والله ما خسرت شيء. والله العظيم ما خسرت. خذ الشحاطة يلا سكر المحل، بدي اتيسر انا. بدك شيء؟ سلامتك خاطرك. الله يسهل لك. وبس هيك خطرة. لما كان التهريب على ابو موزة عرضوا علي، انا رفضت. مشان شو؟ لانه مال الحرام ما بيدوم، يذهب هو واهله. يذهب هو وشو؟ هو واهله معلم. ايوه، ما بيدوم الا مال الحلال. مبارك ما اجاك. الله يبارك فيك معلم، بس على شو؟ عفيناك عفيناك من الحلوان. والله ما عم بفهم عليك معلم، شو قصدك؟ شو محدين؟ عمرك معلم. تيسر تيسر، روح تيسر. على راسي معلم، خاطرك. مفكريننا ما بنعرف، بنعرف كل شيء وساكتين. ولا جون؟ ايه معلمي. انت بتعرف شيء؟ لا والله ما بعرف شيء. انا قلت لك شيء؟ كمان ما قلت لي شيء. يعني ما بتعرف؟ ولا شيء. نقلع من خلقتي. لكن هو شلون بيعرف؟ دغري وصلتي الخبر؟ لا والله قوم شوي من قدام خاطري. فتوني ما بدك تنامي؟ لك هلا عني، روح اندفس انت. شايفني عم تابع مسلسل تركي. ما رح روح، بدي اقعد ابكي معي. الله لا يوفقك يا هديب، انت والجيبه اللي جبت لنا هونيك ما عم بكينا المرة. بابا بابا احمد اخذ اختي. ربي يوفقك. لك حلوة يا أخي، شو بدك أحسن من هيك؟ والله بيموت عليكي. بعت لك عملة شو سودة، شو صعب تتكبري عليه. إيه لو مكانك أنا إيه فورا أخذته. برني. يا مقطع من أحمد. حبيلي امتى بتلدي؟ اخ الحمد لله جحده. حبيلي يدوب شو عظامي على القعدة، قاعدين مثل جوز الكناريات. لك تقبر قلبي، ليش تأخرت؟ ما بتبطل هالعادة؟ بدك تشغل بالي على طول. هي لربك يا امي. صارت لك معنا شغله اليوم ما بتخطر ببال الجني، الله يعين العالم. كأني شامم ريحة كوسة محشي. ايه حذرت تقبرني. مع عصاعيص ولا بلا عصاعيص؟ يوه معلوم مع عصاعيص، قايمة اسكب لك. يسعد لي الله العصاعيص، انا تبعك يا نفوس. لقوم خسر لك انا، حطوا لي اكل على السريع، انا جوعان. جوعان انا. عواطف. نعم. ردي ردي على التليفون. يلا جاي. شلون بدي ردي هذا؟ اخي الاحمر ولا الاخضر؟ حنفتشي. لك يلا برس انا بسكره هلا. لكن الخضراء. الو؟ الو؟ ابو جانتي؟ وينو ابو جانتي؟ ابو جانتي؟ ابو جانتي ليكو عم يخسي. ليكي قولي له انه جانتي مصفر كثير ويمكنه مريقان، خليه يجي لعندي ركض الله يخليكي. ايه بسرعة. مين لك عواطف؟ وحدة عم تقول انه جانتي مريقة. شو هالحكي؟ الو؟ جانتي؟ إيه منو هذا جانتي؟ يا ايه زينة؟ شو هالحكي اللي عم تحكيه؟ مصفر كثير؟ لا حول ولا قوة الا بالله، خلص لا تكلي هم جانتي، انا هلا 10 دقايق بكون عندي، الله معي. استغفر الله العظيم على هالنهار، والله لسه ما لحقنا نتهنى فيه للصبي، قال ريقان وصفر ومدري شو، بدنا سلوتنا كوسايا قبل ما نروح، اكيد بدنا ناخذ الغراض. يلا برجع باكل امي. لك سكبت لها. معلش امي معلش، والله انا جوعان بس لازم روح، جانتي هاد. جانتي؟